تعاني من السعال المزعج خاصة في الليل أنت أو أحد أطفالك؟ لا تقلقوا، أحضرت لكم علاج طبيعي سهل جدا وسريع واقتصادي لحل هذا المشكل. هذا العلاج يوقف السعال الليلي ويهدئه ويخففه، كما أنه صالح للأطفال وكذلك للبالغين. لكن قبل أن نبدأ وصفتنا لا تنسى حفظ الفيديو حتى لا تفقده. ضعوا ملعقتين من السكر في وعاء على درجة حرارة متوسطة وانتظروا حتى يذوب السكر. لا تخطئني، هكذا ينبغي أن يكون. دعه يذوب تماما حتى يصبح السكر بني. هنا صب الماء البارد حوالي 200 مليلتر من الماء. لا تقلق في الأول، سيصبح السكر صلب، هذا أمر عادي. عندما يغلي الماء سوف يذوب السكر. أخبرني في التعليقات من أي بلد تتابعني وما هو اسمك لأرسل لك تحية خاصة في الفيديو المقبل. تحية اليوم موجهة إلى مريم من الجزائر. الآن نضعه في كوب ونعصر عليه نصف ليمونة. من المهم جدا أن يكون